أهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة. أهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة. أهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة. أفادت شرطة مدينة شيكاغو بمقتل 4 أشخاص من بينهم المهاجم في إطلاق نار. أفادت شرطة مدينة شيكاغو بمقتل 4 أشخاص من بينهم المهاجم في إطلاق نار. أفادت شرطة مدينة شيكاغو بمقتل 4 أشخاص من بينهم المهاجم في إطلاق نار، وكان المهاجم قد احتجز رهين قبل أن تتمكن الشرطة من قتله. وكان المهاجم قد احتجز رهين قبل أن تتمكن الشرطة من قتله. وكان المهاجم قد احتجز رهين قبل أن تتمكن الشرطة من قتله. وفي حادث آخر أفادت وسائل إعلام أمريكية بمقتل شخص بإصابة 6 في إطلاق نار في مدينة لوس أنجلوس. وفي حادث آخر أفادت وسائل إعلام أمريكية بمقتل شخص بإصابة 6 في إطلاق نار في مدينة لوس أنجلوس. وفي حادث آخر أفادت وسائل إعلام أمريكية بمقتل شخص بإصابة 6 في إطلاق نار في مدينة لوس أنجلوس. وأضافت أن الشرطة تطارد المهاجم. وأضافت أن الشرطة تطارد المهاجم. وأضافت أن الشرطة تطارد المهاجم. نقلت شبكة CNN عن مصدر مقرب من نائب الرئيس الأمريكي مايك بنس. نقلت شبكة CNN عن مصدر مقرب من نائب الرئيس الأمريكي مايك بنس. نقلت شبكة CNN عن مصدر مقرب من نائب الرئيس الأمريكي مايك بنس أنه لا يستبعد التوجه نحو التعديل 25 للدستور الأمريكي لإعفاء الرئيس دونالد ترامب من ممارسة مهامه. أنه لا يستبعد التوجه نحو التعديل 25 للدستور الأمريكي لإعفاء الرئيس دونالد ترامب من ممارسة مهامه. أنه لا يستبعد التوجه نحو التعديل 25 للدستور الأمريكي لإعفاء الرئيس دونالد ترامب من ممارسة مهامه، لكنه يترك هذا الخيار للجوء إليه إذا زاد عدم استقرار الرئيس. لكنه يترك هذا الخيار للجوء إليه إذا زاد عدم استقرار الرئيس. لكنه يترك هذا الخيار للجوء إليه إذا زاد عدم استقرار الرئيس. وأشار المصدر إلى وجود بعض القلق لدى طاقم نائب الرئيس من وجود مخاطر تترتب عن اللجوء إلى هذا الخيار أو حتى التوجه. وأشار المصدر إلى وجود بعض القلق لدى طاقم نائب الرئيس من وجود مخاطر تترتب عن اللجوء إلى هذا الخيار أو حتى التوجه. وأشار المصدر إلى وجود بعض القلق لدى طاقم نائب الرئيس من وجود مخاطر تترتب عن اللجوء إلى هذا الخيار أو حتى التوجه نحو محاكمة ترامب في الكونغرس بسبب احتمال أن يتخذ ترامب إجراءات متهورة تعرض البلاد للخطر. نحو محاكمة ترامب في الكونغرس بسبب احتمال أن يتخذ ترامب إجراءات متهورة تعرض البلاد للخطر. نحو محاكمة ترامب في الكونغرس بسبب احتمال أن يتخذ ترامب إجراءات متهورة تعرض البلاد للخطر. في غضون ذلك كشفت وكالة رويترز عن وثيقة متداولة بين أعضاء الكونغرس الأمريكي بخصوص محاكمة متوقعة في مجلس النواب للرئيس دونالد ترامب. في غضون ذلك كشفت وكالة رويترز عن وثيقة متداولة بين أعضاء الكونغرس الأمريكي بخصوص محاكمة متوقعة في مجلس النواب للرئيس دونالد ترامب. في غضون ذلك كشفت وكالة رويترز عن وثيقة متداولة بين أعضاء الكونغرس الأمريكي بخصوص محاكمة متوقعة في مجلس النواب للرئيس دونالد ترامب. وقالت الوكالة أن الوثيقة التي تهدف لإطلاق إجراءات عزل الرئيس صاغها نواب ديمقراطيون
وقالت الوكالة أن الوثيقة التي تهدف لإطلاق إجراءات عزل الرئيس صاغها نواب ديمقراطيون. وقالت الوكالة أن الوثيقة التي تهدف لإطلاق إجراءات عزل الرئيس صاغها نواب ديمقراطيون، وتتضمن اتهاما لترامب بأنه تعمد إطلاق تصريحات تحرض على العنف ضد حكومة الولايات المتحدة وتتضمن اتهاما لترامب بأنه تعمد إطلاق تصريحات تحرض على العنف ضد حكومة الولايات المتحدة وتتضمن اتهاما لترامب بأنه تعمد إطلاق تصريحات تحرض على العنف ضد حكومة الولايات المتحدة في محاولة لقلب نتيجة الانتخابات. في محاولة لقلب نتيجة الانتخابات. في محاولة لقلب نتيجة الانتخابات. وقد نقلت شبكة CNN عن متحدث باسم السيناتور الجمهوري مايك لي قوله وقد نقلت شبكة CNN عن متحدث باسم السيناتور الجمهوري مايك لي قوله وقد نقلت شبكة CNN عن متحدث باسم السيناتور الجمهوري مايك لي قوله إن الرئيس دونالد ترامب اتصل به هاتفيا خلال وقائع اقتحام الكونغرس طالبا تأخير إقرار فوز جو بايدن. إن الرئيس دونالد ترامب اتصل به هاتفيا خلال وقائع اقتحام الكونغرس طالبا تأخير إقرار فوز جو بايدن. إن الرئيس دونالد ترامب اتصل به هاتفيا خلال وقائع اقتحام الكونغرس طالبا تأخير إقرار فوز جو بايدن. وأوضح المتحدث باسم لي أن المكالمة الهاتفية كانت موجهة للسيناتور الجمهوري تومي توبرفيل. وأوضح المتحدث باسم لي أن المكالمة الهاتفية كانت موجهة للسيناتور الجمهوري تومي توبرفيل. أوضح المتحدث باسم لي أن المكالمة الهاتفية كانت موجهة للسيناتور الجمهوري تومي توبرفيل. وأضاف مصدر مطلع على المكالمة أن توبرفيل تحدث مع ترامب لنحو 10 دقائق. وأضاف مصدر مطلع على المكالمة أن توبرفيل تحدث مع ترامب لنحو 10 دقائق. وأضاف مصدر مطلع على المكالمة أن توبرفيل تحدث مع ترامب لنحو 10 دقائق حاول خلالها الرئيس إقناعه بتقديم مزيد من الاعتراضات على نتائج تصويت الكونغرس لمنع إقرار فوز جو بايدن. حاول خلالها الرئيس إقناعه بتقديم مزيد من الاعتراضات على نتائج تصويت الكونغرس لمنع إقرار فوز جو بايدن. حاول خلالها الرئيس إقناعه بتقديم مزيد من الاعتراضات على نتائج تصويت الكونغرس لمنع إقرار فوز جو بايدن. من جانب آخر كشف مدعون فيدراليون اعتقال رجل ركن شاحنة محملة ب11 قنبلة محلية الصنع. من جانب آخر كشف مدعون فيدراليون اعتقال رجل ركن شاحنة محملة ب11 قنبلة محلية الصنع. من جانب آخر كشف مدعون فيدراليون اعتقال رجل ركن شاحنة محملة ب11 قنبلة محلية الصنع وأسلحة على مقربة من مبنى الكونغرس بعد ساعات من اقتحام مؤيدي الرئيس ترامب للمبنى. وأسلحة على مقربة من مبنى الكونغرس بعد ساعات من اقتحام مؤيدي الرئيس ترامب للمبنى. وأسلحة على مقربة من مبنى الكونغرس بعد ساعات من اقتحام مؤيدي الرئيس ترامب للمبنى. وكشف مالك الشاحنة أن لديه أوعية مملوءة بمواد كيميائية يعتقد المحققون الفيدراليون. وكشف مالك الشاحنة أن لديه أوعية مملوءة بمواد كيميائية يعتقد المحققون الفيدراليون
وكشف مالك الشاحنة أن لديه أوعية مملوءة بمواد كيميائية يعتقد المحققون الفيدراليون أن مزجها في حال انفجاره يمكن أن يسبب نفس تأثير قنبلة النابالم. أن مزجها في حال انفجاره يمكن أن يسبب نفس تأثير قنبلة النابالم. أن مزجها في حال انفجاره يمكن أن يسبب نفس تأثير قنبلة النابالم. نهاية الموجز، شكرا لكم وإلى اللقاء. نهاية الموجز، شكرا لكم وإلى اللقاء. نهاية الموجز، شكرا لكم وإلى اللقاء.